الله سبحانه وتعالى في كتابه يدعونا أن نتأمل في هذه السماء. قال الله جل وعلا: أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. وقال سبحانه وتعالى: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد، ولله في كل تحريكة وتسكينة أبدا شاهد. فيا عجبا كيف يعصى الإله أم كيف يجحده الجاحد. وأعظم من ذلك قوله سبحانه وتعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.